بسم الله الرحمن الرحيم. أنا ببارك لمصر وللشعب المصري على فوز فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي بالانتخابات الرئاسية. مصر بتمر بفترة حرجة وظروف صعبة، إن شاء الله فخامة الرئيس قد المسؤولية. إن شاء الله مصر هتعبر أزماتها، وإن شاء الله كل الإنجازات هتتم على خير. ربنا يحمي مصر والمصريين، وألف ألف مبروك فوز فخامة الرئيس.